السلام عليكم. اليوم غادي نبداو لو كور ديالنا ديال الالكتروستاتيك. الناس ديال اس 2 غادي نخدموه معكم ان شاء الله. هذا الكور بلي شابيتر ديالو كاملين غادي نخدمو حتى ديال التمارين و دي بروبليم ان شاء الله اللي غادي يعاونوكم بزاف انكم تفهموا هذا الكور ان شاء الله. اول شابيتر اللي غنبدا بها هي شابيتر 0 اللي سميناها على شابيتر 0 باش نعرفوا دي نوسيون ماتيماتيك ونكونوا ان شاء الله غاديين في لو بون سونس باش نفهموا هاد لو كور. الوغ اول حاجه اللي خصنا نكونوا تنعرفوها ونضبطوها ان شاء الله هما لي سيستيم دي كوردوني. عندنا 3 سيستيم خصنا نكونوا ضابطينهم مزيان باش ان شاء الله يجينا كلشي واضح وسهل. الوغ غادي نبداو ب سيستيم دي كوردوني واللي هو سيستيم كارتيزيان. سيستيم كارتيزيان. الو هاد السيستيم كارتيزيان مكون من 3 ديال لي زاكس: لاكس دي زيكس، لاكس دي زيغريك، لاكس دي زد. باش غادي نعرفوا الاحداثيات ديال واحد النقطه ام في واحد الفضاء ثلاثي الابعاد، كيف تنشوفوا عندنا 3 ديال الابعاد: البعد ديال الارتفاع والطول والعرض. خصنا ضروري نعرفوا المسافه اللي تتبعد النقطه ام على كل من هاد لي زاكس. الوغ اول حاجه باش غادي نعرفوا لا ديستانس او ام، غادي نديروا واحد بروجيكسيون ديال بوين ام سور لو بلان اكس واي ولا اي بلان. حنا تنختاروا بلان اكس واي وغادي تولي هي او ام بلس ام ام. ديزولي على هاد الخطا اللي درت هنا. المهم او ام العلاقه ديال شارل هي باش خدمنا او ام بلس ام ام. الوغ هاد السيستيم كارتيزيان عنده دي فيكتور يونيتير هما او اكس او واي او زد. الوغ قال لنا مسيو ديكارت باش غادي نعرفوا اي نقطه ام نعرفوا البوزيسيون ديالها اكزاكتومون، خص ضروري نعرفوا 3 ديال المسافات. شنو هما هاد المسافات؟ هما او غنسميوها او ام 1 اللي هي نورمالمون هي لا نورم ديال اكس او ام 1، لا نورم ديال y المسافه ديال y ام x ام وديال z ام اللي غنسميها انا هنايا او ام 1 او ام 2 et au M3. الو هنا باش غادي نعرفوا قلنا خصنا نعرفوا هاد 3 ديال لي ديستانس. الو شنو هي او ام؟ هي او ام 1 سو او ام 1 suivant x، دونك هي او ام 1 x plus OM2 y plus OM3 EZ. هنا OM هي OM1 x plus OM2 y plus MM اللي شناهي هي OM3 EZ. الوغ شنو هي هادي OM1؟ راه هي x قلنا xm x plus ym اللي قلنا هنا
ديال او ام 2 او y بلس زد ام او زد. دونك هذا هو احداثيات ديال نقطه ام فواحد المعلم ديكارتي. الوغ هاد المعلم ديكارتي خلى عاوننا بزاف باننا نعرفو حتى لا سيرفاس و الفوليوم ديالو. الوغ باش غادي نعرف انا اون سيرفاس، دابا حنا تنخدمو على ان سول بوين، ولكن فرضا كانت عندي واحد الكتله ام وبغيت نعرف شنو هو المساحه ديالها او الحجم ديالها في هذا المعلم ديكارتي. الوغ السيرفاس شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا دو فاريابل، سوا اكس y ولا y z ولا z x، ولا عاوتاني بالنسبه للحجم تيكون عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل هما x y z. الوغ باش غادي نحددو اون سيرفاس دون ان روبير كارتيزيان يكون عندنا دو فاريابل اللي غادي نديرهم هما اون دوبل انتغرال، غادي دي اكس مثلا دي اي. مثلا خديت انا اون سيرفاس اللي تتفاري ديال واحد مربع اللي الطول ديال الضلع ديالو هو ا، عندنا هنا اكس هنا y. الوغ تكون عندي الفاريابل شنو هما عندي من 0 حتى الاكس حتى ا، عفوا دي اكس من 0 حتى ا عاوتاني دي غايك اللي هي ا وكاري. نفس الخدمه تنديروها بالنسبه لي فاريابل دي اي دي زد حتى بالنسبه دي اكس دي زد. بالنسبه الا جينا نخدمو على فوليوم، الفوليوم عندنا تيكون عندنا 3 فاريابل. مثلا ناخدو مكعب في ليسباس ديالنا اللي هو زد y x. المكعب ديالنا اللي غادي ناخدو الطول تا هو ديال الضلع ديالو هو ا، دونك غادي يكون عندنا 3 فاريابل، 3 ديال لي فاريابل باش نحددو الفوليوم. غادي يكون عندي 3 انتغرال دي اكس، 3 فاريابل دي y دي زد. كل فاريابل عندنا بالنسبه لاكس تتفاري ما بين 0 حتى ل a، y من 0 حتى ل a، z من 0 حتى ل a، اللي هادي تساوي لنا a على بويسونس 3. هذا اون جينيرال هذا هو لي سيستيم كارتيزيان، هو سيستيم سامبل بزاف تنخدمو به الا كان عندنا السيستيم ديالنا على شكل ديال مستطيل مربع مثلث، اشكال اللي تكونوا ساهلين. ولكن ملي غادي ندخلوا الاشكال اللي تكون بحال كرويه ولا اسطوانيه ولا دائريه، هنا تيتبدلوا عندنا لي سيستيم، تنوليو نخدموا دي سيستيم اللي سهل في الخدمه، سهل بزاف، اللي غادي يعاونونا اكثر وغادي